السلام عليكم. كي دايرين خوتي وخواتاتي؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ خوتي نعاود لكم قصتي هذا النهار. والله ما لقيت لمن نعاودها غير ليكم، ما كاينش اللي كيتصنت لي غير نتوما. خوتي هذا النهار تفشات لي الرويضه والحماره، شوفوا رجلها كي دايرة، شوفوا مسكينه، شوفوا ها نتوما خوتي، ها شنو كتبغي، شوفوا رجلها مسكينه، شوفوا مسكينه الحماره تملخات ليا من الرجل. ها نتوما خوتي تملخات ليا الحماره من الرجل، والرويضه وريهم تفشات ليا في الطريق. راه خوتي واحد العادة خوتي هذا النهار، صوريها لكم واحد العادة خوتي هذا النهار، واحد العادة خوتي ما نعاود لكمش عليه. دعيو معايا، دعيو معايا نشوف يموتوا. هيا رجليها كضرب، هيا مسكينه رجلها. شوفوا اخوتي، شوفوا رجل الحماره ديالي، شوفوا مسكينه، شوفوا اخوتي، شوفوا مسكينه، شوفوا حمارتي، شوفوا. جاو عندي اخوتي، ها انتم كتشوفوا حالتي. جاو عندي صحاب الاحصاء البارح، قالوا لي كي شكون خدام وشحال عندك من والد وشحال. قلت لهم خدامه يا انا والحماره والمكانة ديال الضو، ثلاثة بينا خدامين ما كريتيوش والله. وحمارتي ها انتم تعطيكم الخبار. قالوا لي يا راجلك، قلت لهم راجلي في statique في ظهره. قالوا شنو هو لاستيك؟ قلت لهم هذاك statique ولا سميتو لاستيك ولا اللي في ظهره ما كيخليهش يخدم ورجلو مهرسه مريض. قالوا شنو نديرو انت هي مسؤولة بالوليدات؟ قلت لهم انا ديروني انا والحماره والمكانة، حنا اللي خدامين ثلاثة بينا، حنا اللي خدامين كندورو، حتى واحد ما كيدور معانا. ها انتم اخوتي حمارتي دعيو معاها اخوتي المجتهدين وخواتاتي، وتهلاو لي في راسكم وكنشكركم، وراه عليكم كنشكي همي، راه ما عندي على من نشكي، وشجعوني انا مزوقه فيكم ودعيو معايا نشري شي موتور. اما حمارتي مشات لي الحماره باش انا نكون باش كنكافح. ها انتم اخوتي رجليها، ها انتم مسكينه، شوف شنو غديري لها دابا؟ شوفوا مسكينه رجليها ما عرفت مالها، شوفوا مسكينه، شوف مسكينه رجليها ما عرفت مالها، حمار مشات لها مسكينه الرجل، والرويضه تفشات ليا وجاية كانت فعانه. انا هي اللي جاية سايقه هاد الكريسه، هاد الحماره قدامكم هي اللي سايقه الكريسه. وخوتي بالسلامة عليكم، وعاوني الدعوات ديالكم ودعيو معايا حتى انا، وحتى انا بغيت ندير غير شوية من الناس. واخا حمد ربي وشاكره على هاد الخديمه، كون بقات لي غير حمارتي هي اللي معاوناني، هي يدي اليمنى. دعيو معايا خوتي، وكنشكركم بزاف، وكنشكر كاع اللي كيتابعني، وكنشكر كاع الجالية المغربية ولا سميتها ما نديرش هي ما قارياش، الجالية المغربية كنشكرها بزاف اللي شافني من هذا المنبر. خوتي الجزائر، خوتي كلشي، خوتي المغاربة كلشي فين ما كنتو كنحبكم، والله يعفو عليا ويعفو عليكم، واللي مريض الله يعفو عليه. وتهلاو في راسكم بزاف بزاف، وكنبغيكم من هنا. وغادي نمشي نشرب شوية د الماء، بنتي عرضت لي القرعة، ها القرعة يا خوتي بنتي جابتها ليا باش نشربها. ها انتم الربع اللي شفت البارح راه فين خويتو، راه فين راه خويتو، حتى نديرو غنزيد عليه هادشي كنديرو غير عطانا ربي شوية الشتاء ما نتكرفش، نبقى نعطي. صوري هاد الجهة، صوري خوتي المغاربة، صوري خوتي المغاربة هاد الجهة، صوري هاكا الجريدة، صوريهم الجريدة، سيري ليها الجريدة صوريها لهم. ما عندك الكسيبه، عطيني الكسيبه تاكل. صوري عندي كنشرب. واش غادي دير اخوتي الا ما خدمتيش، ما عاونتيش وقت المدرسة، وخص كلشي خاص، شي لحقناه وشي ما لحقناه. الله يلحقنا مسلمين كاملين. وبالسلامه عليكم، وتهلاو لي في راسكم. نروح شوية ونحيد على هاد الاحمره، بعدا نحيدها معاكم نتوما، بقاو معايا اخوتي، بقاو معايا، بقاو معايا اخوتي المجتهدين، بقاو معايا اخوتي، بقاو معايا، ما تمشيو حتى البلاصة، بقاو معايا تشوفوا اختكم مكافحة. تكرفست هاد النهار والله الا تكرفست بزاف، وبغيت نعاود لكم، بغيت نشارك معكم هذا الفيديو، هذا الفيديو دازت عليا تماره، بغيت نشاركو معكم. وعلاش لا؟ شوف الجرحات، جرحات لي الحماره، شوفوا اخوتي كي جرحات لي مسكينه الحماره من هنايا. اخوتي دعيو معايا العوين ما كاين شي. عوين اخوتي ما كاينش. طاح داك القشقر ديال الدجاج يخبشوه لك بحال ما درنا والو. سديت على الدجاج، سديت عليه، طيح عليه باسل. شوف ليا مسكينه، شوف ها انتم اخويا خوتي حماطي، ها انتم رجليا دعيو معاها راه هي يدي اليمين. والله خوتي لا هي يدي اليمين. والسلامة عليكم وتهلاو في راسكم وكنشكركم بزاف بزاف.